لا بدري عليك. انا ليش تكذب؟ يا اخي لمبات شغلت انت. انا شغلت هذيك اللي هناك. انا الزاوية ذي يا شفت يا اخي لازم تفاهم. ممكن انا وياك كلنا كذابين، ما عليه، ما في مشكلة. صح صدقت. بس انا اصدق منك. بعدين تصير ترى. لا اي كيف تصير؟ يعني تصير يعني ان ناس مجتهدين، فهمت علي؟ بس ملاحظ اني صار اجتهد منك. اجتهد منك؟ ايه صح صادق في ذي صدقت. لان انت انسان مهمل. صح انت مهمل عديم مسؤولية. صدقت. دقيقة الذبانه ايش جاي تدافع عنك؟ شو يلا مهمل عديم. شك حطيتها بال R انت. ها؟ شك حطيتها بال R. الذبانه شغلتني. شو اسمه مهمل عديم مسؤولية، انسان فاشل، ما عندك يعني مستقبل. انا كذا من وجهه نظري اشوف كذا. انا ما عندي مستقبل. ما عندك مستقبل، انسان فاشل، ما انت مثلي يعني، ما اشوفك يعني ما ادري، ما فيك الروح اللي فيني. الروح اللي فيك ممكن انا يعني كذا، بس انت ما ادري اذا انت كذا ولا مو كذا. والله لو سرحك مع عنزين تجي العنزين وانت ما جيت. قل لي بترجع العنزين. تشرب شرب ما اشرب ما برد على كبدك. ابشر. وين العيال، وين الناس، وين العالم، وين هذه؟ يا اخي اقسم بالله العظيم اني انا وصلت مرحلة في الانضباط اني حتى انا احس اني مو انا. انت من كثر ما انت منضبط اليومين هذه، ها؟ من كثر ما انت منضبط احس الانضباط انت اضبط من الانضباط. ما اي انا ماني مو بعجبتني شخصيتي كذا. انا ماني كذا. اها إيه. انا قاعد انجبر على الانضباط هذا. صح صدقت. انا خايف على مستقبلي صراحة، يعني ما الومك يعني بالاجتهاد هذا. ما ابي ادمر احلامي انت اللي نايم هنا في ال house هذيك بطانيتك؟ لا محمد فرح. اها انا راقد بالحوش. انت راقد بالحوش عشان الشمس تقومك تجي البيت. بس. اها شكرا. تدري كم ساعة رقدت؟ العصر. انا من كثر ماني منضبط صاحي الساعة 4. ارحب حبو دقيقة في رجال. قلط اقلط. ارحب مرحبا ومسهلا. مرحبا ومسهلا. ارحب ارحب. الله حيك. الله حيك. زيارتنا البركة. الله يسلمك. شلونك؟ الله حيك. كل عام وانت بخير. مرحبا. بسام نفرح. يا مرحبا يا مرحبا. حياكم الله. تفضل يا مرحبا. شلونكم طيبين؟ قلط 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 قلط. مرحبا مرحبا ومسهلا. ارحب. الله حيك. تفضل تفضل. ارحب ارحب. والله نجي هناك. لا والله لا والله اني هناك. لا والله نجي هناك ابو مفرح. استغفر الله واتوب اليه. وين؟ هناك هناك. لا والله بجي. لا انا احلى. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير. دقيقة صل على النبي. طيب مساك الله بالنور. ايش حالكم يا الربع؟ الله يجمل حالك. مساكم طيبين. مساك بخير. من سابع المعجزات نادر صحى بدون اي صوت. الله هذه كيف اليوم بدون ما يقوم احد. سجل دخوله. مرحبا ماشي. بدون ما يصحي احد، بدون ما ينادي، بدون يا عيال يا ولد يا عرب الليل امسى. هو مفصول شاحن. يا ولد انتم تقومون ولا لا؟ زر الصوت مفصول وخر. عيمن ركبت سلك. شبك بلاتوث على طول. ابشرك شبك. دقيقة صل على النبي. قوم قوم المبدل هذه امسخط هذه خلاها تقوم. قوم يا مبدل يا مصروع انت وياه. كيف؟ متقن لهجة؟ نعم. امسخط هذه خلاها تقوم. من الساعة 1 وانا احتريكم. ما بشغله هذه. والساعة 3 جت ولا احنا رجيل ننتظر هنا والعالم هذه والله ما يفيد فيها العلم والله. ابكى علامكم انتم. يا ريجيل صحنا علمنا جاهدنا قوموا اجتهدوا ناموا سولفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلم. ايوه صار صلى على النبي. راسك ما في شيء ما في شيء. علوم علوم مفرح. مساك بخير. مساك طيب. الله يهديك ابو عاشق. الله يهدينا ابو عاشق يا اخي احبك. نادر عنك ربطت حبل لهم. خلاص يا عيال مش الليلة مش يا اخي احبك اللقافه يا ابو عاشق. اقسم بالله انك ملقوف يا اخي. الله يسلمك. اما ما في قهوة. ابو نادر ابو سعود ايش رايك في ابو عاشق؟ مبسوط بس والله نعم ابو عاشق. محمد وش رايك ابو عاشق؟ يقول يقول هذا اي خله يقول. يا ولد قومت العالم هذه العرب هذه قومتها ولا لا؟ ايش بيسوي ذا حلبة ذا؟ نادر الرجل قاموا. يا ولد انت يا متخلف. اربطه في الكاميرا وراك. اربطه في الكاميرا. ادفع 60,000 ادفع. لا لا لا. يا ولد الشجرة هذه لا تطيح. الحين وش تسوي؟ يقول عشان اللي يجي الحين ما عاد يدخل خلاص، الا برسوم بفلوس. اللي هنا ما عاد يدخل. لا شجرة قيمتها 500. اوه الحبيب ابو ساره داخل خشه. بحطين 2004. ايه ابو ساره، ابو ساره، يا أبو معجب. سارة. معجب. ايه يقهر. احسن له ما عرفت. ما شاء الله عليك منور اليوم. اوه جاك سلمان بيرطى فيك. لا دقيقة. احنا ها صلي على النبي. يا عيال والله اني احس اني من زمان عنكم. احنا والله حتى انا. احنا من وينكم انتم؟ مزبلين الامور صح؟ لا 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 مزبلين الامور. لا ممكن تقنعني ايش قاعد تسوي؟ انا ما ادري وش اخر شيء. يا ولد، يا ابني، يا عرب، قوموا. سلام. مشكلة متسابقين. كم سخط هذه؟ الله يهديهم، الله كم يهديهم. سخط هذه لمتها على هالوضع يا بما ان ثلاثة والله اني صادق. واحد من ترشحون يكون مدير بيننا القناة. مدير. ايه انا بسوي انقلاب. انا. انت مدير؟ إيه. انت تبيه مدير؟ انا نقد. نقدا وهو مدير. انا ناصر الحربي. انت دود. عداد. مدير عداد. والله نغير ايش تسيب هذا. لا. حمل أبو العشرة. قدامك يا ولد. لا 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 ما له دخل. لا لا لا، انا ما دخل، انا ما دخل. انا حبيب ابو غيث. السلام عليكم. سلام، مرحبا. ما شاء الله كيف؟ مسية حلوة اليوم. ها اوه حركات. على كيفك. انت يا إيه اليوم بغيت اسرق منك اغراض. شكلك خلصت. شكلك قد خلصت. والله بغيت اسرق منك اغراض يا مسخط هذه قومتها. شتو؟ الرجال لما جا الرجال اجى الرجيم ما ينشد، ما يكثر النشده. نعم. يصب ويمشي. الله يهديك، ما مداك تقول كيف الحال شو؟ يصب ويمشي. ها؟ يا رجل في هذا كرك. ما في كرك. ممنوع الكرك في الصيف. خلاص ممنوع الكرك يا ولد. تدري ليه؟ لانه يجيب حساسية في القد. اي انا عندك حساسية؟ أنا انا شارب جاني. كرك صح؟ كلها من نود. يا ولد بسام ايش في ايش اسمه؟ ابكيك ابكيك. اي والله صادق. من الكرك؟ يا ولد ايش لا يا ولد بيك شقات. وين هنا؟ ايه حلق الرجال. محلق جاك ما تشوف جرب. ما قاعد طالع من المستشفى. سلامات. يا الله يا باجي. الله يهدي المتسابقين يرجع. والله واحد يا يسهر. مصرع هذه بتصلي ولا تقوم ولا اجيهم اتفاهم معهم. بالله متى رقدت يا ابو عشر؟ تبغى ناخذ العصا نقوم عليهم. متى رقدت انت؟ صليت الجمعة ورقدت. انا نفسك، شوف قايمين بدري. الحمد لله. تبون نسوي ازعاج في القناة؟ الذيابه ما تقول رجل ما ترقد. روسها تطبخ. انا قايم من عصر. من عصر. الساعة 4 انا صاحي. والله بدري عليك. نام الساعة 3. الساعة 3 محمد مفرح وانا الساعة 4. انت صاحي متى؟ الساعة 5. تو صاحي. تو صاحي. من اللي مصحي؟ ها؟ انا وانت. اجاهد الدنيا، انا اجاهد الدنيا مجاهد هني. مو مفرح عنده جهاز. ما تدري انت بغيت نجاهد العالم هذه مسخط هذه الرقود هذه قومها لا تفهم، ترى بروح لهم. لا والله ما تصير. عطنا العصا. لا قد قد. والله يا رجل. شينا والله ما تقول لهم شيء ابو خلهم مساكن. مساكن ما رقدوا يا ولد. لا يا رجال شوي. اي ما رقدوا. هم قايمين ترى رجل كلهم. ما بحلقة. بس اللي ترى وش والله اللي انا بغيت اسرق منك 3 دقائق. انا اي والله. شفت انت رحت ولا باقي؟ اخذت بطانيتك، اخذت مخدتك وديتها عندي هنا. والله انا نايم وين البارح؟ هذا راقد في الساحة خارجية في الشمس. يوه. يقول عشان الشمس، حرارة الشمس تقومني. إيه صح. الشمس شعاع الشمس. يقول لنا الشمس الصباح تعطيه فيتامين. ما نقول شمس. ادري انكم انت غلطت، انت غلطت بس عشان تقويم. ما نقول شمس احنا يا اخي، ما كل شيء تغير فيه لو سمحت. يا اخي غلط يا اخي، انا ايش اسوي؟ انا ايش اسوي فيك؟ لا اسمع، تدري ليه رقدت برا؟ عشان فيتامين د. الشمس صح تعطي، بس متى الشمس متى؟ بس يوم رقدت ما جاني فيتامين، جاني فيتامين C. ليه؟ ما ادري ايش اليوم C B D. في شيء غلط اليوم في الموضوع. الظاهر اني عشان رقدت على جنب اليمين. طيب اللي يسوي ال reality فيتامين د ولا C؟ C. لا اللي يسوي أوه، دال. لا اللي يسوي ال reality A B C D. اوه B C D، بس هذا كيف يجي B C D؟ يعني 3 ومع 3 A H D كل لازم تجمعها، تبي reality لازم تجمع ذي كلها. شمس و three الصباح، M. شمس الظهر، إيه. شمس العصر. ها؟ طيب كيف تبي نجمع هذه؟ تبي تطلع prime لا تجمع منها فيتامينات شيء، لا C ولا B ولا D ولا D. انت اخر شيء جمعته وش هو؟ انت واضح ما شاء الله من اخر إيه شيء لين جمع آخر شيء. النوم. واضح وجهه متعفط. لا هذا هذا لا غيث خلاص الوضع. لا بعد البث على طول انت صح؟ غيث على معطيه طول. power لل 90 الحين إيه. بياخذ الاول. صح ولا لا؟ لا. يا الله امس استانس. يا لبى قلبه. ما شاء الله، الله يخليه لك يا رب. يا لبى قلبه على قاموا ولا ناخذ العصا نروح لهم؟ مشينا قوم متسابقين يا عيال. قوم مشينا. اي والله بتقومونهم. العصا. العصا قدام موجود. ياي ولد. شوف مشيته سلمان. ايه مشيته معصب ومفرح. ايه هو مشيت مفرح، مشيت معصب 24 ساعة. بدون ما مشيت. يا مصروع، يا مصروع انت وياه، يا مسخوط صلاة. مشيت محمد مفرح يا عيال. يا مصروع صلاة، قم صل قبل ان يصلى عليك. روحوا صحوا. لا يلعب اليوم. هذا والله وقع الاندومي الصبح اشهد والبيض. بالله وقع الاندومي وقع السريلاك. السريلاك الصبح. والله بعدها بدري في السريلاك وين يسدح على الفراش ما عاد يقوم. خي وهذيك شو اسمها العريكه. اثنهم لعبوا بلوت اليوم. الحمد لله. كل يوم. وسريلاك واندومي. عندنا كل يوم نسهر لكن نقوم. لعبة كمار. الحين رجل ما رقدنا عقب صلاة الجمعة. اي والله ذا العين حتى هنا. باقي جيب بطانيه الثاني ذا. قم تعال اخلص. تعال اخلص علينا، احنا نجاهدكم جاهد، احنا من يوم نصحى ما عندنا شغله الا انتم. قم جيبه وده اخلص علينا. كيف الحال؟ الله حي. شلونك؟ ايش حن فيه؟ ها؟ كيف الحال؟ العمري. شلونك؟ خير الحمد لله. انت شلونك؟ طيب. مسفر. ايه. نعم. عليك شغل. انت نادر. خريج ايش؟ خريج ايش؟ الجامعة. الله يحييك. انت خريج ايش؟ ها؟ خريج ايش انت؟ ها؟ السلام عليكم. سلام. ايش فيك؟ سلامتك. يعورك شيء؟ ايه. وش؟ بخير الحمد لله. ايش بالك صدق؟ اي شيء. مرة. الله ياخذ عقلك. ايش فيك؟ استريح. ترى يعني اللي ما تستحي على وجهك. ها؟ كيف حالك؟ تعال اقعد. لا دافع البلاء. قم ذبحكم الشهر. خير. قم انت تصحى ولا لا؟ قم يا ولد. قم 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 قم. بطل بطل بطل. يلا الثاني اللي بعده هناك. اللي بعده يا عيال، اللي بعده يا عيال امسكوه لين نجيب الثاني. لا ينحاش، امسك لا ينحاش، نجيب الثاني باقي هناك. هذا وين راسه من رجله. خلوا اهم شيء انه قام. قم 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 على البرش، قم على البرش على الاقل. قدام قدام قدم. اخوي يا عبد المحسن، عبد المحسن نام كذا. عبد المحسن مطوعنا. هذا انا اخو العيال مطوعنا يشخر. لا بس خبطوه عشان يقوم. مطوعنا راقد. خلاص خلاص. برجع نادر نطيح على راسك. يستاهل ياخذ له غطه نص ساعة. بس ما هي بطيحه واحدة. لا اكثر من ثلاث طيحات. ثلاجه قطعها. طاح مع الدرج مرتين. قوم العالم هذا. يلا يلا يا ولد، اصحى يا نايم. يلا يا متسابق، يلا يا ولد، يلا قوم قوم يا متسابق، قوم. ادفن البط. قوم يا متسابق يا ولد. انا اعرف وش اللي يقروشك عشان رجليك طلعت من برا. يلا هذا الحين مرتاح صح؟ ايه عشان غطيت رجلك. يلا يا شباب يجي في رجلك بلع ولا شيء يقرصك. ليش ما يقوموا؟ لا خلنا. ليش ما يقوم؟ هذا ما في احد. قم يا ولد، اصحى. قم اصحى. انت صح. يلا صلاة. يلا يا متسابق صلاة. قم صل، قم صل، قم. شله قم. ارجع ارجع. صح يا ولد، قم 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 يا ولد، قم. ايه اصحى. انها السهر والبلوت. قم يا ولد. سهران اجل، ها ما ترقد. يا ولد قم. وين المستقبل؟ وين الحلم يا كذاب؟ قم. من ذا؟ من؟ ما ادري. هذا سعود الحوشو. سعود، سعود الحوشو. سعود قم. سعود قم يا ولد. ليه سعود؟ يلا سعود قم. راقد للساعة 6. اتق الله يا مسلم. اصحى. انت صاحي ولا صاحي؟ واحد منكم يطلع برا بسرعة يجيب لنا دنه سريع. ليه؟ بنشل على السقف اخلصوا. يلا صح سطحه، يبي السطحه ذا والله. سطحه يا ولد يا ولد يا ولد. تعال. الشهر لعب فيه. قم يا ولد. بطل بطل. كيف طلع؟ يلا يلا صح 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 صح. اصحى يا محمد. الله يجي. اصحى اصحى، انا اعلمكم انا تقوموني كل يوم كذا. كتبني. اصحى. انكتم محمد، انكتم. تكفى يا ابو عشر، انا سويت، انا سويت يا جسوم. قوم العالم هذه يا ولد، بيقومون ولا شيء؟ اي والله قومهم يا اخي، ايش العالم ذي؟ صح صح يا ولد. اصحى يلا. صح المتسابقين الفشله. حياتي انا ما ادري، انا هنا وش وضعي انا وياك كل يوم نصحي في العالم هذه الليل. تعبت انا، اشتغلت، ربيت، سويت، بنيت بيت. يا اخي تسوي فيني كذا كذي ليه؟ يا اخي اجتهد اجتهد. طلق. اسمع اسمع. وش فيك؟ انت ترك انت اللي لا حول الله، استغفر الله. استريح استريح. بحشك الشيطان بغى يخش بيننا في نص ساعة. لازم الواحد يجتهد على نفسه. والله العظيم يا اخي. جاي هنا يا اخي، انت جاي تسوي هنا؟ بس والله يبي لها نوم يا ولد، والله يبي حقها نوم. مشينا مشينا. ها؟ خذ بطانية. لا الحين لا، الحين لا، يبي لها نوم الحين لا، لين يجون العيال. يبي لها نوم يا اخي. الواحد يجتهد طول النهار وهو شغال، رايح يمين رايح يسار، يناقص في ال location، دور لقمة العيش. يا انا اشهد اننا ناقزنا لين دخلنا اليوم. اقسم بالله طامر فوق الطاولات يا ولد. وش ذا؟ وش ذا والله؟ تخيل ولدي بكره يشوف تخيل ولدي بكره يشوف مقاطع. يا ولد روح لهم، تراها قفلت معي، روح لهم. لا اقوم ترى عاد ادور لقمة العيش وذولا راقدين. يا اخي اقتدي فيني يا اخي. تعال تقهوى، تعال ريح اعصابك. ما راح اتقهوى، انا معصب. انا ريح اعصابك شوي، ريح اعصابك. والله تسيب هذا يا اخي، والله العظيم ما هو بحاله. كم عمرك انت؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ما لك دخل. إيه؟ صح. ايش فيك؟ والله شوف، لكن في احد تحتك كنب. انت تصلح ممثل. شوف في احد تحتك كنب. انت تصلح كممثل جاسوس كذا في مسلسل. جاسوس بس انه على وضح النقا. جاسوس على وضح النقا. قل كيف؟ انت جاسوس ما هو على وضح النقا، بدس. قل كيف جاسوس على وضح النقا؟ كيف؟ في حرامية صح؟ إيه. بيسرقون لهم بنك. حلو. انت. الحين احنا ايش دخلنا في الحرامية والبنك والامور هذه كلها، وحنا خليني افهمك، العالم هذه ما صح. خليني افهمك، خليني افهمك. ها؟ انت كاريزما الممثل. جونا حرامية بيسرقون بنك. حلو. انت يرسلونك الشرطة جاسوس عشان تمسك الحرامية وتقمعهم من المجتمع. كذا كاريزما ممثل. انا اشوف في كذا، احس انك بتصير ممثل. ما اقتنعت بالدور؟ ايش رايك في الشاي تقهوى؟ ايش رايك؟ المويه، اشرب مويه، برد برد على كبدك. يا خلاص خلهم، احنا سوينا اللي علينا ابو عشق. انا سويت اللي علي وراح اروح. احنا سوينا اللي علينا، قومناهم. يا ولد العال بيقومون ولا لا؟ علمني. اشو راح لهم قلت ترى بسام عصب. سوينا، سويت ديكورات، ضبط لي قناة، افتتحت القناة، اخر شيء كذا تسيب. انا وش ذنبي اصحى كل يوم قبل الصحيان بساعة عشان اصحيهم؟ وش ذنبي انا؟ انا وش ذنبي انا بعد؟ هوي العين. حط عندك على فرش يا خان. والله العظيم يا اخي افتح قناة وادفع فلوس، اخر شيء نايمين. جوي جوي الحمد لله. جوي اكيد. ها جوي هاتر ضربت في الدولاب. لا قص اللي خبري خبرك يا ابو مفرح. هيدا العين. ايش فيك انت؟ انا والله يعني انا مصدوم من اللي حاصل. لا تسالني يعني. لا تسالني ايش فيك ابو عشق. كلنا مصدومين يعني. انا مصدوم يعني. انا اول واحد انصدم يعني. okay يعني تسيب، بس مو لهالدرجة يعني يا ابو عشق. تفضل تفضل. please يعني please لا تكلمني. مكبوس تعال لو سمحت. تعال تغد معنا. ما له دخل مكبوس. تعال تغد معنا عشان تروح. لا انا مع يا مسفر لو سمحت، ترى راسي مصدع مرة، ما ابي اسمع صوت اكل. ارحب مرة تضرب وجهي. طيب انا عيون تعورني. عيونك تعورك؟ ما ابي اشوفك. ها؟ ما ابي اشوفك. اطلع من ال location؟ لا تعال. عيونك تعور. شوفني. يا زعلت. يا مرحبا يا مرحبا. جعلك والله ما تشوف شر. السلام عليكم. هلا مسفر، كيف حالك؟ انت صاحي؟ يلا ضحك. مرحبا مسفر. هلا. النبي وش مرة تقومون بدري، ترقدون بدري عشانها راح تصير. اي ما تدري. نام بكير، اصحى بكير، شوف الصحة كيف بتصير. عشاك الله. يا ليت غيث كل يوم يجي. يا ليت غيث كل يوم يجي. بيجي غيث ان شاء الله، بيجي العيال. الله يخلي لك يا رب. آمين. عقبال ما تشوفه مليونير. هو شكل. تبي شطه. هو شكل هو مو مقتنع بالفكرة. ما شاء الله تبارك. ليش تحط الدجاج عندي؟ حطه هنا في النص. الشيخ لازم نحط يسار كمية. قال شمال ما تشناق. شمال كيف؟ بغى يهدبه بعد. بس النبي صلي على النبي. هو في احد هنا بطاطين دي فيها الرجال ولا لا؟ لا كل ما دخلنا واحد راح يرقد يدمك. يا اخي اقسم بالله يا اخي انت المفروض، انا اشوف انك تصير شريك مدير متسابقين. راح يطول يعني. بسام ما يستاهل مدير متسابقين. لا انا مدير ما يستاهل حتى يكون مدير نفسه. انت حتى اعداد مدري كيف حطيتك، انا اتوقع اني يوم حطيتك اني كنت مصروع مبدوع. ما تغد عنوة. تبي شطه؟ الدجاجة ايش حالك الدجاجة؟ تبي شطه؟ بس تبي شطه محمد؟ انت يا اخوي تتوقع قبل لا تموت وين شطه يا ابو عشق؟ الدجاجة كانت كذا في مزرعة حلوة والله. في سب ولا عيال ولا ما؟ صب لي شطه. صب. تحس انه في مزرعة كذا. تحس انه في مزرعة كذا، تحس انه معها. اي تحس انهم ملقطينها عند محل الحب هي تاكل. اي يا اخي سبحان الله. مستامنه بالله. وش مسكينه يا الدجاجة. الدجاجة بس ترى ما هي كاملة. هذه بس رجلها. في ذمك؟ الثانية شكلها عندها على الحساب الباقي. منير منير تعال تعال. اكل اكل منير تعال. تعال منير. منير تعال اكل تعال. هلا مليان حبيبي يا منير تعال. يا طيب الرجال. خلينا نشوف عاد يتذكر اسامينا. منير ترى كبير كبير يا منير. انا اول شيء اسمي انا هجت نسر. انت ايش؟ نعيم. نعيم. وهذا وهذا طوني. ما في معلوم صح؟ وهذا هذا كويس. ليه يعني انا ما بكويس؟ انا ما بكويس؟ لا كله كويس. انا اليوم يعطي اسم انت، انا اقول اسم محمد ليه ان شاء الله. ايوه انا مسفر. ها انا اسم مسفر. الله سفو. بسام كلام بسام. بسام كلام بسام. لا نادر ما شاء الله. نادر من كثر ما ياخذ خبز من عنده، عرفت؟ كلام بسام. بسام اسم بسام. بسام. ايوه بسام. بسام. ايه انا ايش؟ هذا مسفر. فريد. هذا بسام. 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 انت كلام واتساب. واتساب. عندك واتساب؟ بسام. ايه واتساب. شوف شوف هذا سلمان. same واتساب. سلمان. ايوه هذا بسام same واتساب. انت فكر واتساب بعدين كلام بس. سلمان هذا محمد. محمد. منير. هذا ايش؟ مسفر. مسفر. منير. انت اسم مشكلة. مسفر. والله هو ما جاء عندنا هناك، ما جاء في الديار عشان يعرف الاسامي. خلاص منيب زعلان. توضوا. لا والله هذا زعل. مسفر. انت ايش كلام اسم اول؟ واتساب. واتساب. مجنون هذا. واتساب يقول. مجنون. ايه هذا ليش يجي مجنون؟ نقول هنا ما يجي. والله هنا ممنوع. هو هذا الشمس زيادة موجود. هذا مجنون نفر مرة ما جاء. مشكلة هذا. لا في نفر. في نفر مدير. ايوه في نفر مجنون بس ما في زيادة. هذا شوي. ها؟ ايش هذا زيادة. يعني انت في زعلان بعدين مجنون بعدين مجنون، زعلان بعدين مجنون. لازم بيبسي تجيب. ها؟ جيب الان. لازم نجيب هذا. هذا كلام. منير. شيل منير. شيل بيبسي علشان هو يمشي بس خليه يولي. لا لا والله واضحة والله. انا ما في زيادة بيبسي ما في كويس. لا ما هي مشكلة، واحد مرة شربه كويس. انت اليوم صباح يقول بيبسي قوي. صباح ما هي مشكلة، ليل. ليل ما بيبسي 100. ابن عوف. ها لا شيل والله انت شيل. محمد تعال غدا. منير تعال غدا. لا غدا. انا ما في اكل لازم. تعال منير غدا. انت تسوي لي شيء. بسام بس واتساب. بسام وين واتساب؟ بسام عشق. بسام معليش انا من اليوم رايح ماني مسفر. ماني بناديك الا واتساب. سلمان. ايه هذا نفر واتساب 100. الله عليك. طيب تعيش. صل على النبي. علومك يا واتساب. من يوم رايح اسمك واتساب. ما دق عليك سناب. ايش عندك يا تيك توك ابيض اسود؟ والله مو انا اللي مسميك. خلاص بناديك واتساب. خلاص واتساب. عليك بالدجاج. كثر كثر كثر. يا ابو عزيز والله. انا احس اني مو لا سمو ايش دعوه اول اسم. سمو فؤاد. فؤاد. لا اسم ثاني. صفو. اي والله. زين ما قال لك الصفية، زين قال صفو. والله. علينا عشاء احنا على غدا. فاصل. صدق اطلع فاصل. يلا. لا مو يطلع فاصل، ليه يطلع فاصل؟ اطلع فاصل اطلع. خلاص اباضه سافر. الاسم الاول وش هو؟ سافر اباضه عيال دريتوا. طيب سافر؟ اي لا راح من شو اسمه ذا مالديف. صدق؟ تمشى. اي بدي نقاها. لا تستاهل والله راح. والله ما شاء الله. من اللي بيحل حله هو ترى شغله قوي. تدري انه يتكي معنا من اول ما يبدا. من 6 ل 6 يا ولد. من 6 ل 6 ويلا ومركز يمين يسار. خلاص يقول سافر. اعتزل. بس يقول يمكن يرجع. النسخة دي اذاعة مخه. ايش اسمه؟ وش الاسم؟ دقيقة بعض ما اتفقنا تشغل. انا كنت شاك انا قبل في شيء هنا. الحين تاكدت. شفت الاصوات ذي يا عيال. لا اله الا الله. تقول لي اجل يا مسفر؟ لا يا محمد. ايه وش الاسامي؟ اللي باسم رجال ومرأة. نور. نور. إيه؟ في رجال اسمه نور. محمد نور. ايه. جمال. اي والله ونعم. لا. صح. ولا وثاني بعد فيها. صبار. نور اللي مهند ونور. صبار. إيه. في بنت والله يركب على ذا. صبار ايه. لا صبار لا. نور لا. الا نور. نور لا. نور المسلسل ذاك تركي. لا ما في. ومحمد نور. ما في. ليه؟ تبي تمشي اسمي، مشيت اسمي. فريد. فريد بنته. فريد. إيه. لا لا في بعد. وعد. وعد. صادق. يلا اتحداك تجيب اسم. لك 100 نقطة الحين تلقى على شو اسمه. انا المدير. انا مدير المسابقين. انا المدير، انا انا الاعداد انا اللي اعطيك يا غبي. من اللي يعطينا نقاط؟ ناصر الحربي ولا سعود؟ ناصر. سعود. اصرف له ذا. كم؟ اصرف له. كم اعطيه؟ عشان ولده 1000 نقطة خلاص. الله! ادري ان دخلوك prime اليوم فيه غلط ترى. يعني اذا دخلوك prime قل له. والله ما ندري. يا تتوقعون في احد منا prime؟ ها؟ تتوقعون في احد من جلساتنا ذي prime؟ لا احس نسال. انا مو prime، اتوقع اني خلف الباب. والله انا حولك انا. الله يستر. لا ابو عشق ما تطلع والله prime. انك سالم انت ما يجيك شيء. بس خلاص اول واحد مشرفها prime انا اليوم. ما شاء الله ما شاء الله. علمتكم. لا انا اشوفك اليوم ورقة زيت هوجس. هذا الرجل. انت في الصالون ما دخلت من يوم جيت. عني انا بجيبها بطامه اليوم ما تجي بعد كامل. دخل ولا مرة ما شاء الله عليك. اليوم وأنا بعد. حتى محمد فرح. لا والله ما بعد والله دخل. ما بعد دخل. والله اقسم بالله. كلهم اثنين. يولد في عيال منضبطين. لا لا قل ما شاء الله. ما انضباط هذا هم يا ولد يا ولد. مرة بس شوف، انهم يدرون لا دخلت اني بغسل الشعر. قال منضبطين. خلاص انت خلف الباب وانا prime. الظاهر انا وياك بكره ماخذين شناطره منك. بس سمو ما دخلت انت وش. الحمد لله. لا سلمان يدخل. سلمان ها وانا بعد ما دخلت. ما عنده. اقسم بالله لك مني اسبوع كامل طلباتك اوامر. الله يسلمك. سلمان هو اللي صح العمال حقين القرية. خل عادة العيال. اسوي لك كذا. والله شهادة حق تنقال هو اللي مقومني اليوم. والله يا ابو مرة تو ما مصدق. والله العظيم ماني مصدق اليوم ترى والله الا محمد طالع فيني وش تبي؟ احسب من الساعة 7 الصباح الحين. الله يجزاه خير ابو مفرح اليوم صلى من الجمعة. والله الله يجزاه خير. اليوم صلى بنا الجمعة صح. الله يجزاك خير. خطبنا وش اسمه ذا؟ العشاء. العساف. ما شاء الله تبارك الله. الجمعة. يقول ابراهيم بكره يا عيال. ايش فيه؟ prime الليلة شوي. لا لا بكره. ادري الناس اللي اجلوه. اللي بيدرون انهم prime. اجلوه بكره. صدق. نكشف. نكشف. انا باخذ 1000 نقطة. نكشف ليه نكشف؟ والله ما باخذ. دخلت؟ إيه. يمكن ناخذها. انا على طول. اي 1000 نقطة. ايه الاسبوع اللي راح انا اخذت 1000. انا اخذت الحين بداية اسبوع جديد عندي 1000 صح؟ نو. انت عندك 2000 الحين حتى سلمان لهي معطيك 1000 ليه؟ انت ناقص ال 1000 ذي. لا انا اعطيتك 1000 الحين يا اخوي. طيب خلاص لا تشغلنا ما انت عشان غيث 2000 يلا الساعة. يا يا بابا شغلنا شله بالمناسبة هذه. بس لا الاسبوع اللي راح انا سحبت 1000. معي؟ الحين اسبوع جديد اكيد عندي 1000 صح؟ لا لازم اسبوعين. طيب هذيك نهاية اسبوعين دي. انا سحبت اول اسبوع 1000، يوم جيت الاسبوع اللي راح ما معي شيء. ايه لان اسبوعين خلصت اسبوعين، الحين نبدا في اسبوعين جديدة، بداية الاسبوع ذا 1000، قدام اسبوعين تستخدمها. صح؟ اصلا الغول prime اليوم ما في وليد مزكر. امانه. الله يشفيني ان شاء الله لكن مع زكمه. يلا عيال واحد منكم يروح يدن. ايش ترى؟ ما عنده بعيد الاذان. باقي لا باقي. شوف ولا واحد صح. ايش العلم؟ يا رجل اقسم بالله كارثة ذي. والله انا كارثة. ما ايش رايكم نغير البرنامج؟ انا اشوف ان نقفل البرنامج. وش رايك انا؟ وشوي شوي شوي الساعة انا اشوف اني طال عمرك اشك برايم، احط برايم. تدري ايش عاد؟ خدع المتسابقين ها؟ إيه. تعجبني. اقسم بالله عندك فكرة. ايش رايك تجي مدير اعداد؟ لا. عندك افكار؟ اخي ناصر حربي موجود. خلاص احنا غيرناهم يا ولد. بعشرة. هلا ومرحبا. تعال اسمع. نبدا الحين ولا شوي؟ اسمع. ايه لا على الغداء. طيب ايه اسمع. وش؟ ايش فيك؟ رحمك الله. احنا قلنا وليد مو بنت. الحمد لله. رحمك الله. يهديكم الله، ايش احوالكم؟ عدوني. من هو؟ انا جبت اسمه وجاتني العدوى. وليد. يا عيال هذه اول اضرار الجلسة مع العين من مسفر، هذه اول اضرار. الحين مزكم شوية ابراهيم وشوي خلف الباب. بسام يبون. يبوني. بسام راح اذن يناديك الاداء. منيب يبي. راح اذن يلا. عدل الله يجزاك خير يا ابو عشق. خير. جعل عمرك طويل يا ابو عشق. اي والله. يا صديقنا، عشان اذا طلعت من برنامج اقول ابو عشق صديقي. يا اخي انت ايش وضعك؟ ليه؟ ايش في ذا؟ يا اخي اقسم بالله والله العظيم صاير مرة. ما انت ملاحظ عليه انت؟ مرة. بس اغراضك اخذتها رجعتها محلها. ايش اغراض؟ بطانيه. اغراض انت شيء. يا اخي ما ادري شيء. انت اثنين شيء. زعل علي يا ولد. انا الحين ما ادري. تخيل هو كان جالس هنا يلعب ورقة. اخذت بطانيته وما اخذته. خذيتها. دائما مظلوم حتى طرح قلت خذيتها يوم من هنا عاد جيت عينتها ما هي موجودة. والله ما لقيت، جيت لقيت سريري مرة اصلع ما في ولا رقدت. يلا يا شباب اخر اثنين باقي على السفرة. ايش شو ذا؟ يلا الله يكتب اجركم. شنو مع فوبيا في المخ. قايل لك مع فوبيا في المخ. شو ذا؟ فوبيا في المخ. والله مو تشيل. وشو؟ معي فوبيا انا. بعد؟ فوبيا بالخد. ايه. لا جلست احك خدي فهمت؟ كذا. افكر واجد انا. عندي احلام كذا. احلام طموحات يعني. ايه احلام. انت قد عندك حلم ايش؟ لا. بيبسي. يقعد يقهر لقيته كذا. ولا او عسيري الاذان. يبونك تذبل. يبونك تذبل. اليوم بصلي بكم انا. ابو عشق بتاذن ولا ياذن عبد المحسن؟ اذان الاذان. والله الحين والله جو الريجيل. الريجيل جو زدهم عاد عند الباب قريبين. صح؟ اي والله. قول استقبلهم قول. يا بسام ابو عشق والله ينادون. يا اخي السالفة. ها؟ الامور المسجد عشان كذا الله يطول عمرك. تقفل بس صح الله يرحم والديك. ترى نادوا صدق. بالله؟ إيه. ابن عاصم صدق. سلمان تعبان والله اكتشفت انه تعبان. والله اني عرفت، والله اني لقطت حبك. قم يا ولد قم. الرجال بسرعة المسجد. يا اخي سلمان اللي ما يمشي باقي انا على 200. حزين اللي ما يمشي معنا حزين بس. النبي صلي على النبي. يعني والله في العافية مسفر. صح النوم ابو صالح. والله صح والله. ايش قتلت ما يسري يمري. قتلت المتعة. انا صراحة ملومك لانك معنا من ضمن اللي صلوا الجمعة. اي. فادري انك يعني ما انت متاخر. الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك. ومع ذلك صاحي بدري فهذه تحسب لك. كيف انا صاحي بدري؟ والله يكتب اجرك. والله بسم الله عليك اليوم بس ارهقت المسلمين، صحيت فارهقتنا. تستاهلون عشان ذي مرة تصحصحون بدري. طيب والله لا اوريك بكره. والله لا اسحبك في هذا الهاوس. لا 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 ما توصل كذا. صلي على النبي يا. انت سويت باليوم؟ يا ولد لا ليه تصحى متاخر؟ خلاص بكره. ابو عاشق يرضيك تسيب ذا؟ ما يرضيني والله. بس قم غسل خلص حالك اليوم. ايش تبي؟ ساعة. ارحب. قم غسل. لازم اسلم يعني على اي بتغدى الله ياخذ عقلك. لا لا تتغدى. يا متى؟ يا اخي ما راح اسوي شيء، ما راح اسوي كذا. كذا. حالة قبل المغرب بنص ساعة تجيب ستروب ما تطول ترى. اعلام جماعة. شلونك؟ لا لا هي ما تطول. ساك طيب. يا ولد في شيء يبطط. دم. يا الله مرحبا ابو عشق. الله يسلمك. تحلق العمري. طب امس جايبين حلاقين جايبين. شو اسمه ذا؟ خير يا أهلاً وسهلاً. ابو عشق. صلوح. ابشرك ابو يوسف. مسفر. ابو عشق. هلا. ابو يوسف تغدى ولا شيل الغداء؟ وين؟ تغدى. تغدى. يا بعد يا بالعافية. كيفك اليوم بعد امس؟ اوه على كيفك. ما شاء الله اليوم نفسيته حلوة. والله ملومه يا كلنا نفسيتنا حلوة تخيل تدري اليوم. متى صاحي؟ ما نام اصلا. والله ملومه يا رجل. الله يلوم اللي يلومه. لبى قلبك. يا اخي يجعل الله يجعل البسط كيف؟ يا الله يجعل دائم السعادة ما تفارقك وجهك. وصالك كم وقت؟ سلام على لسانك بالله تستقبل ولا كذا تبلش احيانا. والله انا ابلش. انا عندي جمل بس ما في بالي في كلام بس ما اعرف ارتبه. اي شيء في خاطري اقوله انا. باقي بتاكل؟ لا انت بتاكل؟ لا خلاص. ما شاء الله الرز حلو ترى مفيد الرز. تدري إنه الهاوس. الهاوس والله. بس بطانيتك اخذتها انت ولا ذي؟ لا ما يلي ذي. زين اشوف. معي بطانية ثانية زين. يا سلمان شيك لي على البطاطين هذه، اي واحد تعرف بطانية تخصم عليه. اوه طيب يطق من اوفر هول. الله.